أهلا وسهلا فيكم بقناتي. اشتقت لكم كتير واشتقت لتعليقاتكم اللطيفة. اليوم فيديو جديد بس بموضوع مختلف شوي هاي المرة. اليوم بدي أحكي لكم عن أهم 10 أشياء ضروري تكون موجودة عندكم بالبيت إذا بدكم تبدوا بالكيتو دايت. عملنا فيديو زمان عن المسموح والممنوع بالكيتو والرابط موجود بصندوق الوصف، واليوم بدنا نحكي عن الضروريات بالكيتو دايت واللي إن شاء الله ما تكون مكلفة عليكم. وخلينا نبدأ بعد ما تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات ليوصلكم إشعار كل ما نزل فيديو جديد. أهلا فيكم. بالبداية أنا حاولت أختار أهم المكونات الضرورية للكيتو وما تكون مكونات مكلفة وبنفس الوقت تكون مغذية ومفيدة ممكن أي شخص يقدر يشتريها. أول شي بدنا نبدأ فيه هو الأوراق الخضراء اللي ضروري نتناولها كل يوم بالكيتو لأنها بتحتوي على فيتامينات كتير مهمة بيحتاجها الجسم. ممكن هاي الأوراق تكون خس أو سبانخ أو بقدونس أو أي أوراق خضراء ممكن تتوفر عندكم. وحسب قناة الدكتور بيرج لازم نتناول 6 إلى 7 أكواب أوراق خضراء. كوب مثل هيك، للعلم وزن الكوب يساوي 30 جرام، يعني الكمية كاملة بتطلع حوالي 200 جرام أو مثل هيك. وبعد الأوراق الخضراء بنيجي على الخضار المهم والضروري بالكيتو، الملفوف، وبالمصري الكرنب ضروري بالكيتو. واكتبولي بالتعليقات إذا بتحبوا أعمل وصفة ملفوف للكيتو دايت. والمكون الثاني هو البروكلي، كتير مفيد وصحي، ممكن نعمله مع دجاج أو لحم أو ممكن ينعمل شوربة مع كريمة وجبنة. وأنا كتبت بصندوق الوصف وصفة لكل مكون من هاي المكونات حتى ما تتغلبوا وتعرفوا الوصفات اللي بتناسب كل مكون مع قيمتها الغذائية. وإذا ما توفر بروكلي أو كان غالي ممكن نستخدم الزهرة، تنفع بكتير وصفات، ممكن تنعمل بيتزا أو شوربة أو حتى مع جبنة زي المعكرونة. ما ننسى كمان البتنجان، طيب كتير ومغذي. وبالنسبة للفلفل الحلو ممكن نتناول أي نوع أو أي لون، ممكن نعمل منه محاشي كيتو. من المكونات المهمة الأجبان والزبدة والزيوت. مثل ما بتعرفوا أنا بحب أستخدم زيت الزيتون كتير لأنه صحي ومفيد، ممكن نقلي فيه وممكن كمان نحطه على السلط. بعد الزيت نحتاج الزبدة لأنها غنية بالدهون الصحية خصوصا إذا كانت من مصدر موثوق، وحاولوا اشتروها من مكان معروف أحسن من الزبدة من السوبر ماركت. وكمان لازم تكون غير مملحة. وبعد هيك الجبنة، أنا بحب جبنة الحلومي مثل هاي، زاكية مقلية مع السلطة أو على الفطور إذا بتحبوا. وأهم نوع جبنة بحب أستخدمه هو جبنة الموزاريلا، تدخل بكتير وصفات بس ضروري تكون بدون ملح وقليلة الرطوبة، وممكن تعملوها بوجبات كتير، والمميز فيها إنها ما فيها كربوهيدرات. ومن أهم الأشياء اللي بنحتاجها كمان للكيتو اللحوم والبيض. البيض ضروري جدا علشان فيه بروتينات ودهون وسعره رخيص وممكن يدخل بوصفات كتير. الدجاج ممكن نستخدم الأفخاد لأنها بتحتوي على نسبة الدهون أعلى من الصدر وهو المطلوب بالكيتو. اللحوم ممكن نستخدم لحمة مفرومة مثل هيك، وبالعادة بيكون سعرها رخيص وما بتكلف كتير، وكمان ممكن نعملها بوصفات كتير. وآخر شي بنحتاجه بأغراض الكيتو الفواكه. أنا بحب الأفوكادو كتير لأنه مغذي ومشبع، وممكن يزبط مع الأكلات المالحة والأكلات الحلوة بنفس الوقت. وممكن إذا بدكم ينعمل سموذي مع حليب اللوز. وكمان ممكن نتناول المكسرات خصوصا إذا حسينا حالنا جوعانين وما بدنا نعمل وجبة كاملة، بس لازم ما نتناول كتير، يعني حفنة ملات الإيد بكفي. وآخر شي ممكن نجيبه هو الفراولة، بس مش ضروري، ممكن نتناول منها حبتين إذا حسينا إن بدنا إشي حلو، أو ممكن نعملها سموذي كمان بنفع. وهيك بنكون خلصنا. نسيت كمان أحكي لكم عن ملح الهيمالايا وخل التفاح، كتير ضروريين للكيتو دايت. المميز بملح الهيمالايا إنه طبيعي وما بدخل فيه مواد غير طبيعية مثل الملح العادي. وخل التفاح كمان ضروري لعمل المشروب الكيتوني، بساعد على الهضم وكمان بيعدل درجة حموضة الجسم. وهيك أعزائي بكون شرحت لكم أهم الأشياء اللي بنحتاجها لنبدأ. ممكن تشوفوا الفيديو بالرابط لتعرفوا أكتر عن المسموح والممنوع بالكيتو. إذا عجبكم الفيديو اعملوا له لايك وشير، واحضروا الفيديوهات القديمة وتابعوني بالفيديوهات الجديدة. شكرا لكم والسلام.